السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب أيقظ قواك الخفية للمؤلف أنتوني روبنز. وأنتوني روبنز هو أحد أكثر الكتاب تأثيرا في هذا الجيل، وكتابه أيقظ قواك الخفية هو كتاب ساحر آسر في مجموعة واسعة النطاق من القضايا، بما فيها الإدراك النامي لدى الجميع بأن النجاح الحقيقي يرتكز أول ما يرتكز على التمسك بقيم القدرة على التحمل وعلى خدمة الآخرين. هذا ما قاله ستيفن آر كوفي، مؤلف كتاب العادات السبع، للأشخاص الأكثر تأثيراً عن هذا الكتاب وعن مؤلفه. سنتناول في هذا الملخص الجزء الأول، أطلق ما لديك من قوة، وفيه أحلام القدر، القرارات، السبيل إلى القوة، القدرة التي تشكل حياتك، أنظمة القناعات، قوة الابتكار والإبداع وقوة التميز. هل يمكن للتغيير أن يحدث فوراً؟ كيف تغير أي جانب من جوانب حياتك؟ علم تكييف الارتباطات العصبية، كيف تحقق ما تريده فعلاً؟ الأسئلة التي هي الأجوبة، تعابير النجاح النهائي، دمر الحواجز واهدم الجدار وتخلص من الحبل وامشي في طريقك بمراحل نحو النجاح. قوة التعابير المجازية في الحياة، عواطف القوة العشر، بناء مستقبل زاهر، التحدي الذهني ذو الأيام العشرة. قبل أن نبدأ، إذا لم تكن مشتركا في القناة بعد، فهذه دعوة منا للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. الجزء الأول، أحلام القدر. المثابر يؤمن بالقدر، أما الهوائي فهو يؤمن بالحظ. هكذا يبدأ أنتوني روبنز هذا الفصل. يقول: لكل منا أحلامه، وكل منا يريد أن يؤمن في أعماق روحه بأن لديه موهبة، وأن بإمكانه إنجاز شيء متميز، كما يعتقد بأن بإمكانه أن يساهم فيما يمكن أن يجعل هذا العالم مكانا أفضل. غير أن الإحباطات وروتين الحياة اليومية ما لبث أن غطى كل تلك الأحلام بالنسبة للكثيرين. كيف تخلق تغييرات مستمرة؟ لكي تكون التغييرات ذات قيمة حقيقية فلا بد أن تكون مستمرة. الكثير من الناس يجربون التغيير وهم يشعرون بالخوف والفزع، لأنهم يعتقدون في اللاوعي بأن هذا التغيير لن يكون إلا مؤقتا. غير أني سأشاركك هنا 3 مبادئ رئيسية بسيطة للتغيير، سواء للأفراد أو للشركات أو حتى للدول. وهذه المبادئ ال3 هي: 1. ارفع مقاييسك. تأمل النتائج عميقة الجذور التي يستحدثها الرجال والنساء الذين رفعوا من مستوى مقاييسهم وتصرفوا على هذا الأساس بعد أن قرروا أنهم لن يتقبلوا ما دون ذلك. الأساس الثاني: غير المعتقدات التي تقف حائلا في وجهك. الإحساس بالثقة واليقين بأن بإمكانك التمسك بمقاييسك الجديدة وبأنك ستنجح في ذلك، والالتزام الأكيد لدعم الأقوال بالأفعال. المبدأ الثالث: بدل استراتيجيتك. يمكنني القول أن أفضل استراتيجية في كل حالة هو أن تعثر على قدوة، شخص ما تمكن من تحقيق ما تصبو إليه، وتحاول التعرف على ما كان لديه من معرفة. ما فعل لتحقيق ذلك؟ ماذا كانت قناعاته؟ لأن هذا من شأنه أن يختصر لك الطريق ويوفر لك الكثير من الوقت. سنركز معا على إتقان 5 ميادين، والتي تمثل أقوى التأثيرات في حياتنا، وهي: الميدان الأول: إتقان استثمارك العاطفي. الميدان الثاني: إتقان استثمارك البدني. الميدان الثالث: إتقان استثمار علاقاتك. الميدان الرابع: إتقان استثمار أمورك المالية. أما الميدان الخامس فهو إتقان استثمار الوقت. في الفصل الثاني: القرارات، السبيل إلى القوة. ولد الإنسان ليعيش، لا لكي يستعد ليعيش. هذا القول لبوريس باسترناك يفتتح به أنتوني روبنز الفصل الثاني
القرارات السبيل إلى القوة. يمر الزمان بسرعة رهيبة، ولعل أهم سؤال نسأله هو كيف سأعيش السنوات العشر القادمة من حياتي، بل كيف سأعيش اليوم كي أصل إلى الغد الذي التزمت بتحقيقه. ما هي الأمور المهمة بالنسبة لي على المدى الطويل، وما هي الأفعال التي يجب علي القيام بها والتي من شأنها أن تشكل مصيري النهائي؟ فمفتاح الأمور إذن هو أن ما نفعله بصورة مستمرة هو ما يشكل حياتنا. والقضية الأكبر أهمية هي ما الذي يسبق كل أفعالنا؟ ما هو الأب الذي ينجب الأفعال؟ والجواب هو قوة اتخاذ القرار. فكل شيء يحدث في حياتك سواء أكان يسعدك أم يتحداك بدأ بقرار. فكل القرارات التي اتخذتها في الماضي هي ما أوصلتك لما أنت عليه الآن. لقد تغيرت حياتي في يوم واحد فقط، اليوم الذي قررت فيه لا ما أحب أن أكون عليه في حياتي أو ما أريد أن أكونه في المستقبل، بل حين قررت من وماذا ألتزم بأن أمتلكه وأكونه في حياتي. وهذا فرق بسيط ولكنه حاسم. الفرق بين أن تكون مهتما وأن تكون ملتزما. 3 قرارات تتخذها في كل لحظة من حياتك تتحكم في مصيرك، وهذه القرارات هي: قراراتك حول ما ستركز عليه، وقراراتك حول معنى الأشياء بالنسبة لك، وقراراتك حول ما الذي ستفعله لتحقق النتائج التي تريدها. والمخيف أن معظم الناس يتخذون أغلب هذه القرارات بطريقة لا واعية أو عن طريق نظام يكون قد ركب لهم عبر السنين من قبل مصادر متباينة مثل الأبوين والزملاء والمعلمين والتلفزيون والمعلنين والثقافة على وجه الإجمال. يتكون هذا النظام من 5 أجزاء. الجزء الأول صلب المعتقدات والقواعد غير الواعية لديك. الجزء الثاني قيم الحياة. الجزء الثالث المرجعية. الجزء الرابع الأسئلة التي توجهها إلى نفسك. الجزء الخامس الحالات العاطفية التي تخضع لها في كل لحظة. تتعاون هذه العناصر ال5 لتؤدي إلى بذل جهد يعتبر هو المسؤول عن دافعك أو إلى منعك من القيام بالعمل الذي تقوم به. وبتغيير أي من هذه العناصر ال5 فإنك ستحدث على الفور تغييرا محسوما في حياتك. وهنالك عائق آخر يحول دون استخدام قدرتنا على اتخاذ القرار، وهو التغلب على مخاوفنا من اتخاذ القرار الخاطئ. إلى جانب التجربة الشخصية في الأهمية، من المهم أن تفكر في من تقتدي به، قدوة لك في الأمور المالية، وقدوة في العلاقات، وقدوة فيما يتعلق بالصحة، وقدوة فيما يتعلق بالمهنة والعمل، إذ من شأن هذا أن يوفر عليك سنوات من الألم. الفصل الثالث القوة التي تشكل حياتك. ما الذي يمنعك من البدء في مشروع جديد تخطط له منذ سنوات؟ لماذا تؤجل اتباع حمية غذائية مرة بعد مرة؟ لماذا تمتنع عن إنهاء رسالة الدراسات العليا التي توجب عليك إعدادها؟ لماذا لم تسيطر حتى الآن على أمورك المالية؟ ما الذي يمنعك من القيام بأي عمل من شأنه أن يجعل حياتك أفضل؟ كل هذا يخفق لسبب بسيط، هو أنك في هذه الآونة تقرن بين ما يتوجب عليك عمله وبين الألم، ولأن معظم الناس وقد تكون واحدا منهم يخافون من الخسارة بصورة أكبر وأكثر قوة من رغبتهم في الفوز. ما السر في أن الناس يقعون فريسة للألم ومع ذلك يخفقون في التغيير؟ لأنهم لم يخضعوا لقدر كاف من الألم بعد، لم يصلوا بعد إلى ما يسمى بالعتبة العاطفية. فإن كنت ترتبط بعلاقة مدمرة مثلا، واتخذت قرارا في النهاية بأن تستخدم قوتك الشخصية وأن تتخذ إجراء لتغيير نمط حياتك، فربما كان هذا يعود إلى أنك وصلت إلى ذلك المستوى من الألم بحيث أنك لم تعد مستعدا لاحتماله بعد. ولا بد أن أحدنا وصل في مرحلة ما من مراحل حياته إلى حد أن يقول لنفسه كفى، لن أحتمل المزيد، ولا بد له من أن يتغير الآن. تلك هي اللحظة السحرية التي يصبح فيها الألم صديقا لنا. هذه العملية لا تقتصر فقط على العلاقات، إذ ربما تكون قد وصلت إلى هذه العتبة فيما يتعلق بوضعك البدني أو المالي. هناك بالطبع عدة مستويات من الألم والمتعة،
وهما القوتان الدافعتان وراء الكثير من القرارات في حياتنا. المشكلة بالنسبة لغالبيتنا أننا نبني قراراتنا على ما سيسبب لنا الألم والمتعة على المدى القصير وليس على المدى الطويل، غير أننا لكي ننجح في معظم الأشياء يتطلب أن نكون قادرين على تحطيم جدار الألم قصير الأجل لكي نحقق المتعة طويلة الأجل. تذكر أن أي شيء قيم تريده يتطلب أن تتحمل ألماً قصير الأمد وتتجاوزه. في الفصل الرابع بعنوان أنظمة القناعات، قوة الابتكار والإبداع وقوة التدمير. ما هي القناعات أساساً؟ إنها أفكار وصلت إلى مستوى اليقين بدعم من التجارب الحياتية، مما جعلها ثابتة ومؤكدة، وقد تكون صحيحة أو متخيلة. وفي نفس السياق يؤكد الكاتب: ليست الأحداث التي تجري حولنا هي ما يشكل حياتنا، بل قناعاتنا حول ما تعنيه هذه الأحداث. ويضرب مثلا لطيارين تعرضا للسجن، فأما الأول فاعتبر حياته منتهية ولتجنب المزيد من الألم أقدم على الانتحار، بينما استخلص الثاني من تجربته المزيد من قوة الاقتناع بنفسه كإنسان وبالخالق عز وجل، وباستخدام تجربته بقوة في التغلب على الألم والتحدي الذي واجهه. ولقد أثبتت التجارب العلمية أن للقناعات تأثير يفوق تأثير الأدوية والعقاقير الطبية في كثير من الحالات. والسؤال: كيف يمكنك أن تغير قناعة لديك؟ والجواب هو أن تربط هذه القناعة بالألم الشديد في الحاضر والمستقبل، وتربط الغبطة بفكرة تبني قناعة جديدة بديلة تمنحك القوة والقدرة. ثم اخلق الشك حول هذه القناعة بالتساؤل المثير للارتياب، مثل سؤال: ما هي التكلفة النهائية على المستوى الشخصي أو المالي أو الجسدي أو العلاقات التي سأدفعها إذا لم أتخلص من هذه القناعة؟ وقد تستخدم الأسئلة أيضا لتعزيز القناعات التي تمنحك القوة، فالأسئلة سلاح ذو حدين. الفصل الخامس: هل يمكن للتغيير أن يحدث على الفور؟ لماذا يظن معظم الناس أن التغيير يتطلب كل هذا الوقت؟ أحد هذه الأسباب الواضحة هو أن الناس حاولوا مرة بعد مرة إحداث تغييرات عن طريق قوة الإرادة، ولكنهم أخفقوا. والافتراض الذي يتوصلون إليه هو أن التغييرات الهامة لابد أن تستغرق وقتا طويلا وجهدا كبيرا. والسبب الآخر هو القناعات المقيدة. وأول قناعة لابد لنا من امتلاكها إذا كنا نريد الوصول إلى ابتداع تغيير سريع هو أننا نستطيع أن نتغير الآن. أما القناعة الثانية فهي: إذا كنا نريد استحداث تغيير طويل الأجل فهي إننا نحن مسؤولون عن تغيير أنفسنا وليس أحد آخر. أما القناعة الثالثة: أن نؤمن أننا نستطيع ذلك. الفصل السادس: كيف تغير أي جانب من جوانب حياتك؟ علم تكييف الارتباطات العصبية، والتي يسميها خطوات للتأهيل الترابطي العصبي. الخطوة الأولى: قرر ما تريده بالضبط. ما الذي يمنعك من الوصول إليه؟ الخطوة الثانية: احصل على دعم. اربط الألم الشديد بعدم التغيير الآن والغبطة الشديدة لتجربة التغيير الآن. الخطوة الثالثة: عطل أنماط التفكير والسلوك التي تحد من قدراتك. الخطوة الرابعة: ابتدع بديلا جيدا وجديدا يمنحك القوة، ويعني هذا تبني عادات جديدة. الخطوة الخامسة: حاول تكييف النمط الجديد إلى أن يصبح عادة ثابتة أوتوماتيكية ومتكيفة، ولا تنسى التعزيز والمكافأة بوقتها المناسب. الخطوة السادسة: اختبر ما أنجزت وراجع الخطوات الخمس السابقة. في الفصل السابع يجيب على سؤال: كيف تحقق ما تريده فعلا؟ مهما كان ما ترغب فيه أو تطمح إليه فإن عليك أن تسأل نفسك: لماذا أريد هذه الأمور؟ والواقع إننا نريد التوصل لمشاعر وعواطف ووضعيات معينة نرغب فيها، وهو ما يسميه الكاتب الوضعية، وهي كما يعرفها مجموعة من العمليات العصبية التي تحدث في داخلنا، المجموع الكلي لتجربتنا في أي لحظة من الزمن، وتجدر الإشارة إلى أن هناك طريقتين مبدئيتين لتغيير عواطفك بعد ذلك.
إما بتغيير الطريقة التي تستخدم بها جسمك، وإما بتغيير نقطة التركيز، وباختصار طريقة التفكير وطريقة الفعل. لأن كل عاطفة تشعر بها إنما ترتبط بفسيولوجية محددة بوضعية الجسم ونمط التنفس وتعبيرات الوجه. فمثلا لدى كل منا ما يزيد على 80 عضلة في الوجه، وإذا اعتادت تلك العضلات على التعبير عن الاكتئاب مثلا أو الملل أو الإحباط، فإن هذه الأنماط العضلية التي تعودت على ذلك النمط المعين تبدأ في إملاء وضعياتنا علينا، كما تؤثر ولا شك على شخصيتنا الجديدة. مارس نشاطات بدنية في الهواء الطلق، استمتع بجمال الطبيعة، اجعل للمرح والمزاح نصيبا في حياتك، لأن الحركة تولد العاطفة والإبداع والشعور الحسن. أما نقطة التركيز فهي التي تقرر فيما إن كنت ستنظر إلى واقعك على أنه سيء أو أنه حسن، وفيما إن كنت ستشعر بالحزن أو السعادة. أقوى السبل للتحكم في التركيز هو عن طريق طرح الأسئلة، إذ أن عقلك سيوفر الإجابة لكل سؤال توجهه، وما تبحث عنه سوف تجده. فإن تساءلت مثلا لماذا يحاول هذا الشخص أن يستغلني، فإنك ستركز على موضوع استغلالك، وهل هذا صحيح أم لا؟ وإذا تساءلت كيف أستطيع أن أحول هذا الأمر، فإنك ستحصل على إجابة تمنحك القوة لإحداث تغيير في حياتك. هل تعرف كيف تحمل نفسك على أن تشعر شعورا حسنا؟ اكتب قائمة بالأساليب لتغيير ما تشعر به والتحول من الألم إلى المتعة على الفور. فقد تحتوي قائمتك على أساليب مثل عزف الموسيقى، القراءة، ممارسة الرياضة، السباحة، التعلم، سماع الأشرطة المفيدة أو مشاهدة الأفلام، أو زيارة الأصدقاء، أو الجلوس للعشاء مع العائلة، أو اللعب مع الأطفال، أو الخروج في نزهة، إلى غير ذلك. ربما عليك أن تعود لإضافة عناصر أخرى إلى القائمة حتى تصل إلى المئات، لأنك إذا لم تكن لديك خطة لتحقيق المتعة فستقع تحت تأثير الألم. الفصل الثامن: الأسئلة هي الأجوبة. ويقول: أسئلتنا هي التي تحدد أفكارنا، وأن التفكير نفسه ما هو إلا طرح أسئلة والإجابة عليها. ولذا علينا إذا أردنا أن نغير نوعية حياتنا أن نغير الأسئلة التي اعتدنا على طرحها، وهذه الأسئلة توجه تركيزنا بالتالي للطريقة التي نفكر بها ونشعر بها. ويضرب المؤلف مثلا بأحد أصدقائه الذين تعرضوا لحادث وفقد القدرة على الحركة إلا على كرسي متحرك، والذي أدرك أن الغضب والإحباط لن يغير حياته، ولذا فإنه بدلا من التركيز على ما يفتقده فإنه قال لنفسه: ما الذي بعد؟ وما الذي لدي بعد؟ من أنا في الواقع؟ هل أنا جسمي فقط أم أنا أكثر من ذلك؟ ماذا أستطيع أن أفعل الآن حتى أكثر مما كنت أستطيع أن أفعل من قبل؟ واستطاع أن يجد طريقا لمساعدة الآخرين، ونجح في الزواج وفي الحياة. ومن واقع الخبرة العملية يقترح عدة أسئلة صباحية ومسائية، وأسئلة الصباح التي يقترحها هي: ماذا يجعلني سعيدا حاليا؟ ماذا يثيرني؟ ماذا يشعرني بالفخر؟ ماذا يشعرني بالامتنان؟ ما الذي أستمتع به؟ ماذا يجعلني ملتزما؟ وماذا يجعلني محبا؟ أما المساء فإليك بعض الاقتراحات لأسئلة المساء التي يقدمها، وهي: ماذا أعطيت اليوم؟ ماذا تعلمت اليوم؟ كيف أضاف هذا اليوم لنوعية حياتي؟ أو كيف أستخدمه كاستثمار للمستقبل؟ ويقول أخيرا: إنه لابد أن تعرف الوقت الذي تتوقف فيه عن طرح الأسئلة وتبدأ العمل. في الفصل التاسع: معظم القناعات تتشكل من الكلمات، والكلمات أيضا هي التي تبدل القناعات. وقد يدرك معظمنا الدور القوي الذي لعبته الكلمات في تاريخ الإنسانية، والقوة التي يملكها الخطباء المفوهون في تحريك الناس، غير أن القليلين منا يدركون مدى قوتنا نحن لدى استخدام الكلمات لكي نحرك أنفسنا عاطفيا. وقد لوحظ في مجال الأمراض أنه في اللحظة التي يشخص فيها الداء الذي يعاني منه المريض، أي يلصق مسمى بما يعانيه من أعراض، فإن حالته تبدأ تسوء أكثر، بالإضافة إلى الفزع والاكتئاب الذي يؤثر على الجهاز المناعي في الجسم. وفي المقابل أظهرت الدراسات بأنه إذا أمكن تخليص المريض من الاكتئاب الناجم عن مسميات معينة،
فإن الجهاز المناعي يظهر تنشيطا مطابقا بصورة أوتوماتيكية. الفصل العاشر: قوة التعابير المجازية في الحياة. ربما تكون التعابير المجازية أكثر ما ابتدعه الإنسان من قوة، فمفعولها يصل إلى درجة السحر. إنها الأداة الخلاقة التي غرسها الله سبحانه وتعالى في أحد مخلوقاته عندما خلقه. بهذا القول لخوزي أورتيجا جاسيت يبدأ أنتوني روبنز فصله العاشر من هذا الكتاب المثير. التعبيرات المجازية هي رموز، ولذا فهي تخلق حدة عاطفية أسرع وأكمل من الكلمات، مثلما يتحدث الناس أنهم بين المطرقة والسندان، أو أنهم في ظلام دامس للدلالة على أنهم يجهلون الأمر، أو أنهم يجاهدون لإبقاء رؤوسهم طافية فوق الماء. وهكذا يتغير المنظور والحدة العاطفية عند استخدام تعبيرات مثل صعود سلم النجاح، أو عند التحدث عن الزمن إذا قيل أن الزمن يزحف، فسيختلف المنظور عندما يقال أن الزمن يطير. ولهذا يؤكد دوما أنك ما إن تمثل الأشياء في ذهنك بطريقة مختلفة فإنك ستغير الطريقة التي تشعر بها على الفور. فإن اعتقدت مثلا أن الحياة حرب، فكيف ستكون الصورة في مفهومك عن الحياة؟ وقد تقول أنها صعبة وهي تنتهي بالموت، أو ستكون مواجهة بيني وبين الآخرين، أو أنها كلب يأكل كلبا، أو إذا كانت الحياة حربا فسأصاب فيها بجروح. كل هذه المرشحات تؤكد على قناعاتك غير الواعية إزاء الناس والاحتمالات والعمل والجهد والحياة نفسها، وسيؤثر هذا التشبيه على قراراتك حول كيفية تفكيرك وكيفية شعورك وما ستفعله. وهذا يختلف عن التعبير المجازي إن الحياة لعبة أو اختبار مثلا. ولذا علينا أن نوسع الصور المجازية التي نستخدمها لنصف بها حياتنا أو علاقاتنا، أو لنصف أنفسنا كبشر. في الفصل 11: عواطف القوة العشر. يقول أن هناك 4 سبل أساسية يتعامل بها الناس مع العواطف، فأيها لجأت إليها هذا اليوم؟ السبيل الأول التجنب، لذا يحاول كل منا تجنب أي وضعية يمكنها أن تقوده إلى العواطف التي يخافها. والتعامل مع العواطف بهذه الطريقة هو المصيدة النهائية، فالتجنب قد يحميك على المدى القصير، ولكنه يحرمك من الشعور بالحب والتواصل. السبيل الثاني النفي، وهو الإنكار بأن هناك عواطف أو مشاعر سيئة. مع ذلك يتابع هؤلاء المنكرون تحريك الجمر بداخلهم بالتفكير في مدى فظاعة الأمور، لكن محاولة التظاهر بأن الأمور على ما يرام لا يؤدي إلا إلى مزيد من الألم. السبيل الثالث المنافسة، وهنا ينغمس الشخص في العواطف السلبية والمعاناة لتأكيد وضعه الفريد وبأنه شخص مكافح ومعاني، ويتباهى بأن وضعه أسوأ من أي شخص آخر. ومن الواجب تجنب هذا المنهج لأنه أكثر المصائد مقتلا. السبيل الرابع وهو المنهج القوي والأكثر صحة للتعامل مع العواطف المؤلمة، أن ندرك بأنها تخدم غرضا إيجابيا، وهو التعلم والاستخدام. فالعواطف ما هي إلا بوصلة داخلية تعطيك إشارات خاصة وتوجهك إلى الأفعال التي يتوجب عليك القيام بها لتحقيق أهدافك. ويؤكد أنه ليس عليك أن تنتظر قدوم أحد أو حدوث شيء ما، لست تحتاج سببا خاصا لكي تتمتع بشعور حسن، يكفي أن تقرر بأن تشعر شعورا حسنا الآن لمجرد أنك على قيد الحياة ولمجرد أنك تريد ذلك. أما عواطف القوة العشر فهي: 1. الحب والدفء، ويؤيد ذلك بمقولة للكاتب إيميت فوكس: إذا استطعت أن تحب بما فيه الكفاية فإنك تستطيع أن تكون أقوى إنسان في العالم. 2. التقدير والامتنان، والتعبير عن الامتنان والمحبة لكل الهبات التي منحنا إياها الله سبحانه وتعالى. 3. حب الاستطلاع، وهذا إن كنت تريد أن تنمو وتتطور في حياتك وأن تشفى من الرتابة والملل، فعليك أن تتعلم أن يكون لديك من الشغف وحب الاستطلاع ما يوازي ما لدى طفل صغير. 4. الانفعال العاطفي والإثارة، وهذا هو القوة التي تدفع حياتنا إلى الأمام. ولكن من أين نحصل على مثل هذا الشعور؟ والجواب من نفس المصدر
الذي نحصل منه على الحب والدفء والامتنان والتقدير وحب الاستطلاع، أي من داخلنا نحن فقط. 5. التصميم، ويوضح أن كل العواطف سالفة الذكر لا تقدر بثمن، ولكن التصميم إذا امتلكته فهنا تقرر كيف يمكن أن تتعامل مع ظروف الحياة، تحدياتها ومع خيبات الأمل. 6. المرونة، وهي القدرة على تغيير المنهج والسبيل، والقدرة على المرونة هي قدرتك على أن تكون سعيدا وناجحا على المدى الطويل. 7. الثقة بالنفس، وهي الإحساس باليقين الذي نتوق إليه جميعا، والسبيل الوحيد للثقة هو الإيمان. 8. المرح، فللمرح قوة القضاء على مشاعر الخوف والاكتئاب وخيبة الأمل والشعور بالذنب. والمرح لا يعني الشعور بالتفاؤل الزائف وأن ترى الحياة بنظارة وردية دائما، ولكن التمتع بالذكاء الخارق لتدرك أن شعورك بالمرح يمنحك القوة لمواجهة أي تحد قد يعترض طريقك. 9. الحيوية، فإذا لم تعتني بقوتك البدنية فإن من الصعب أن تستمتع بالعواطف السابقة، وتذكر أن جسمك هو الذي يوجه مزاجك العاطفي. 10. العطاء، لأنه سر العيش، فليس هناك عاطفة أغنى في الحياة من إحساسك بأنك تساهم في تعزيز تجربة إنسان آخر. شكرا للمتابعة، وإلى اللقاء في الجزء الثاني من هذا الكتاب أيقظ قواك الخفية للمؤلف أنتوني روبنز. شكرا للمتابعة، لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.